السلام عليكم، معكم خالتكم. نبداو. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء هو السميع العليم. اليوم عندنا مملحات واعرين عجيبين. ديروا واحد like subscribe باش يوصلكم ديما جديد. هذا كاشير محكوك، هنا هذا زعتر مطحون النيل، هنا ملحة، فرماجات، هريسة، كنورة، الزيتون الكحل، الزبدة، نص كاس الزيت، عطرية الحوت، la moutarde. نديرو واحد تنخلطو هاد الخليط ونزيدو واحد كاس العنبه ديال الماء. عزيزين عليا يجيو حمرين، كيعجبوني يجيو حمرين. كنكثر بابريكا، طحميره اختي، طحميره. هادو اختي اللي ذاقهم عندك، اللي ذاقهم عندك يعجبوه، وحق الله تيعجبوه. عزيزين عليا يكونوا حمرين، ما عزيزينش عليا. راه كاين الوان، الا بغيتي ديري زعفران او ضمات زعفران يجيو صفرين، بغيتي ديري تاني بالزعتر يجيو خضرين، والهريسه ديك الخضراء. الوان انا كنديرها لون واحد ونو هادشي ما وفرينه على حساب الخليط، على حساب اللي عندك في الخليط. فرينه على قياس اللي عندك في الخليط، قياس ما فيهاش العبارة، انا راه ما تنعبرش. وصافي كتقادي البودان، كتقاديهم يكونوا مقادين باش مني تسرحيهم يجيو مقادين مع اللاطه. انتي عباري فيدي، ما كنعبرش في الميزان ولا شي حاجة، عباري فيدي. اليد هي اللي كتعبر كلشي، شي اللي كنعرفها حبايبي. ايوا بحال هكا مع خليتها خفيفة شوية. خصني ضروري ندير دقيق بحال هكايا، كنخليهم بحال هكا على ما يترخفوا. بحال هكا ثاني نحطهم نخليهم حتى يترخفوا، عاد ندير بودان الكبير. ها هما لا بودان ديالنا مقادين ياك، دخلهم فرانه عادي، خرجوهم وقطيعو بحال هكايا جنب. انا كنقطعهم جنب، ما كنخليهمش دائريين بحال هكا. شوف انت ما لقيتش المقص، ما عرفتو فين حطيتو تاني. دابا نعاود لكم على هاد الزمايمر بحال هكا نقطع جنب. هاد المقص هادشي اللي لقيت، ما لقيتش المقص اللي مولفه نقطع به دغيا. او باش ما كان بعدا راه حنا بنادم لي بودان قداش والله حتى كيجي فجج من الداخل زوين، وعلى مذاق بعدا ما نقولش لك. كاينش اللي ياكلهم عندك وما يعجبوهش. هذه هي طريقتي، وبالصحه والراحة. وخليو العائلة تكبر، ولا بغيتو راه كيتجمدوا، راه كديري بحال هاد السوبيره راه كتشريها، كتقلبيها كتلقاي فيها مثلث. هذاك المثلث شوفي فيه نمره 5.